رمضان جانا وفرح ادخل احكي له ادخل بعد غياب ثاني اسبوع من رمضان. اهلا رمضان. السلام عليكم يا اخوان، اهلا وسهلا فيكم في برنامج تحدي المعلومات، اقوى برنامج معلومات في العالم. ورب الكعبه لازم تردوها علي وعلى عبد الله اذا استطعتم. صح ان الحلقه فوق الساعه لكن لا تخافون، متعه ولا راح تحس بالساعه هذه اصلا. الحلقه المنتظره، الحلقه اللي محمد عدناني ينطرها من انا بحب زمان. الفضاء، انا شخصيا بحب الفضاء، فانا بحب الفضاء وبحب اقرا عن المجرات وبحب اعشق جلدها والله. ورب الكعبه ان الحلقه اكبر من كوكب الارض. كم اعشق الفضاء. هل تعلم اني كنت في يوم من الايام اتمنى اني ادرس علم الفضاء والله. وش اللي منعك؟ بتفكروا دراسه علم الفضاء بسيطه؟ ها غاليه جدا والله. خل غاليه. تعرف كم سنه؟ جاهز انت انك تدرس من 5 إلى 7 سنين عشان تصير عالم فضاء في ناسا؟ انا 3 7 سنوات عشان اتخرج من علم الهندسه. ولذلك يا عبد الله وحلقه اليوم يا جماعه واتحدى على ذلك راح تغنيك عن انك تدرس علم الفضاء. انا وعبد الله ختمنا علم الفضاء اليوم، دكتوراه في علم الفضاء. عالم جميل وراح نمتعكم فيه. خلكم جاهزين للمعلومات لان عالم الفضاء اي معلومه راح نقولها ادري انكم بتحتارون هل هي الكذبه؟ هل هي الكذبه؟ قاعد تتكلم عن عالم غريب عجيب. يا جماعه انا محضر لعبد الله 5 معلومات جباره هو لا يعلم عنها شيء، وانا بعد مجهز له 5 معلومات هو لا يعلم عنها شيء مع انه جبار في علم الفضاء، لكن معلومات الفضاء اكتشفت مع البحث انها معلومات عجيبه وكثيره، ترى مش محدوده، لا معلومات وايد موجوده عن الفضاء. طبعا كل المعلومات اللي راح نقولها اليوم لها مصادر ما عدا الكذبه اللي راح تنكذب اليوم. واحد منا راح يكذب كذبه يا جماعه، راح تعرفوا من هو لانه راح يخسر في لعبه حجر رقم القص، هو الذي سيمتهن الكذب. احصلوا على الكذبه اكتبوها في خانه التعليقات عنده في البوست راح ينزلوا الخاص بالحلقه هذه عنده في الانستغرام. ورجاء لا احد يكتب لي على الخاص، لا احد يكتب لي على خلاص الايميل. صاروا حافظين عبد الله كبر ارجوكم انا احتمال اعيد هذه في كل حلقه. محمد الوضع عندي صعب في دايركت مسج. واللي يا جماعه بيكتب المعلومه الكذب وبكتبها عند عبد الله في البوست شو راح يربح رسميا؟ هالمره مش $1000، هالمره مش $1000، هالمره ايفون 13 مقدم من الفهود للهواتف. واذا في حد فاز بالايفون وهو برا قطر وصعب انه يوصل للايفون راح يوصل لك الكاش لا تخاف. ونقول اهلا بالراعي الذهبي اللي دخل معنا في تحدي المعلومات الموسم الثالث. هذا هو اللي فاز في الحلقه الماضيه وكتب المعلومه الكذب وربح معنا $1000. الف مبروك تستاهل. لا تنسون تتفاعلون في تويتر هاشتاج تحدي المعلومات، اعطونا كلامكم وارائكم ومعلوماتكم ونبي ميمز ونكت علشان نستخدمها في نهايه كل حلقه. جاهز لحجره ورقه مقص؟ جاهز انك تخسر وتكذب اليوم؟ انا صراحه عندي 5 معلومات نار، وانا عندي 5 حرام افقد واحد لاجل الكذبه. على كل حال يلا تعال. حجره ورقه مقص راح يكذب اليوم. اسمي صغير. خلينا على قولتك ناخذهم في رحله الى عالم الفضاء. انطلقنا. تخيل يا محمد انك ان شاء الله في يوم من الايام رحت الفضاء باذن واحد احد فرد صمد. نعم حصل. انت في المركبه الجباره هذه. مستمتع جدا. حلو. مستمتع. نعم. تبطل الباب. ايش؟ طلعت تبي تشيك على شيء، تسكر الباب فجاه. شو بصير؟ لو صار لك الموقف هذه وانت لابس البدله الفضائيه حلو امورك طيبه، ما في شيء بشوفهم بيطلعوا لين اصلا. يفتحون الباب ما عندك مشكله بترجع طبعا نعم. بس اذا صار الموقف وانت مو بلابس بدله الفضاء بنتفخ يمكن بحس راح اتفجر. نفس اللي شفناه في الافلام. بحس راح اتفجر. تعال اقول لك فعلا شو اللي يصير فيك لو انك في الفضاء بدون بدله الفضاء. انا معلومتي الاولى شفت بدله الفضاء بلحسها لحس، لكن خذها الحين على جنب. ايوه. وتعال اسولف لك لو انت بدون البدله شو ممكن يصير فيك. بالك قاعد تتجبر. اوكي التيم لبسوني بدله الفضاء وهو لا تلبسونه. حلو احنا الحين في الفضاء تتحرك، خلينا نشوف شو بيصير فيك فيزيائيا. ايش بيصير فيك فيزيائيا؟ متعني علميا شو اللي صار فيا بشوي. تقريبا هذا اللي بيصير فيك، لكن تعال اشرح لك بالتفصيل. هات ابسطني. اذا طلعت من المركبه وفعلا تسكر الباب انت بتكون وقتها خاضع لشيء اسمه فراغ الفضاء اللي راح يفتك في جسمك، لكن مو بالطريقه اللي في بالك اللي تشوفها في الافلام. تعال شوف علميا فعلا شو يصير في جسمك وليش اصلا يصير فيه كذي. يفتك يعني يسحق يمحق يأذي ينفي يخلص بطريقه معينه. اسمع معي. يا جسمي. ورب الكعبه يا محمد من كثر ما معلومتي نار باخذ فوق ال9 لانك انسان تحب انك تنزل الناس منازلها. انزل الناس منازلهم، وانا بحب العدل والانصاف واعطاء كل ذي حق حقه، بس ما بدكش تحلف لان امك ما بتحبك لما تحلف. اي والله صح. راح تكون موتة الانسان معقده شوي. طبعا بيموت اكيد. لا لحظه اكيد انه هو راح يموت، بس تعال اسمع شلون راح يموت. في اصعب من موت الحرق والغرق؟ السوائل اللي في جسم الانسان ايوه راح تنغلي. انفه وحلجه، حلجه يعني الفم، فمه ايوه راح يتجمدون. لحظه انا مش فاهم. لحظه شوي. السوائل في جسمه غليت وهاي تجمدون. واعضائه
بيجيك تجمدت. الكلام اليوم، انا كلامي علمي بحت. اسمع، استمتع ها. استمتع معي انا اليوم. محلق معك الان. تقريبا بسبب انعدام الضغط الجوي في الفضاء، نعم. كم نسبة المياه اللي في جسم الإنسان؟ بعرف 60%. فالماء السائل اللي في جسم الإنسان راح يبدأ يغلي حلو، ويتحول إلى إيش؟ إلى غاز. يا عفو الله. ولما يتحول إلى غاز تبدأ أنسجة جسم الإنسان تتمدد، يا إله الرحيم، صحيح مع الحرارة بتمدد صح. ويصير في انتفاخ في العضلات، وهذا شيء شو يسبب؟ تقليص تدفق الدم إلى القلب والدماغ، وبعد هالأمور اللي تسوي لا حول ولا قوة إلا بالله. انتقل الله يرحمه. إلى رحمة الله تعالى، وافته المنية، تم مواراته الثرى، انتهى نفسه. لا مو بشي فضاء. في الفضاء طاير انعدام الجاذبية. فراغ الفضاء يا محمد قادر على سحب كل الاكسجين اللي في الرئتين. 3 دقيقتين، وقلت لك تطلع ما عندك مفتاح ترجع وما عندك بدلة الفضاء، عندك دقيقتين. راحت عليك. وعلى فكرة تقدر تنقذ نفسك يمكن 30 ثانية زيادة. شلون؟ شو عمل؟ لا تتنفس. طلعت الحين، ها؟ طلعت سكر الباب، ما عندك بدلة. أنا بقدر أصمد 2.5 ل3 دقائق، بقدر بنجح الحمد لله رب العالمين. يعني دقيقتين كاتم، ها؟ بس أدق على الباب يفتحوا لي صح؟ عاد شلون الدقة بتكون فضاء؟ والله عبط. الله يعينك محمد. مشكلة تدري استغفر الله، سيارة يا رب، استغفر الله. يعني عادي عندي اموت باي طريقة الا اني اموت في الفضاء. اسمع ليش. يعني انت اذا مت في الفضاء الحين، تحب في الفضاء حلو؟ يعني المفروض انه يعني يمكن يجي في بال الناس انها تتحلل الجثة. لا ما تتحلل. شو بضل فيه؟ لا ما تتحلل الجثة، تقريبا تتجمد إلى يوم القيامة. الى يوم القيامة. وتم في الفضاء. يا عفو الله، يا إله الرحيم تب علينا. نايم إنسان نايم مرتاح. لهذا يا محمد، عشان المسخرة اللي صارت في جسم الإنسان مسكين بدون البدلة، عشان كذي بدلة رائد الفضاء وايد مهمة يا محمد. لا حول ولا قوة. لا لو صور حلقة في الفضاء أحسن عشان ما يطلع عزك شوي. أول ظهور في الموسم الثالث. أول ظهور. نعم. أعطيك معلومة. أوكي. أول ظهور. أعطيك معلومة حلوة حرة يا زوجته. أعطيك معلومة حلوة عن بدلة رائد الفضاء. في جوجل تقدر تلعب بدلة رائد الفضاء، هيك فيديو تلعب فيها وتشوفها من قريب وكذا. زي الحيوانات. نيل أرمسترونغ حتى. أنا ما جربت إلا الثعبان والتمساح. نيل أرمسترونغ أول واحد طلع على القمر. أول إذا حطوا تعطون في 20 إيش يكتبوا الناس في جوجل عشان يلقون الهاي؟ نيل أرمسترونغ 3D سوت. 3D سوت. بس استمتعوا. ها طيب يا عبد الله، شو جابره اللي يطلع برا المركبة يا عمي؟ خليك قاعد جوا. ليش يطلع من انه هو في مركبة الحين؟ ليش تطلع برا؟ ليش يطلع برا؟ في اسباب وايد مهمة. ما سمعت عن سبيس ووك؟ بعرف مون ووك بتاعت لا انا اعرف اسويها. مايكل جاكسون. لا هذه سبيس ووك. اول واحد سواها الروسي الكسي ليونوف. شو عمل هذا؟ اول واحد في سنة 65 سوى السبيس ووك. يا إله الاتحاد السوفيتي الجبار. نرجع لسؤالك حلو، هم جبارين. ليش الشاب الروسي؟ اولا علشان يسوي ابحاث علمية خارج مركبة الفضاء، في الفضاء. يعني انا بوصل الفضاء بذمتك عشان الابحاث والدنيا، ما بيسوي ابحاث علميه وانا خارج. اكيد طبعا بيطلع شيء مضطر انه يطلع. ويسوي تجارب على معدات جديده شلون تشتغل مثلا هي في الفضاء. وليس داخل المركبه طبعا. وعشان يصلح اي عطل مثلا، هي مركبه في النهايه ترى كأنها سياره. يعني ممكن يخترب فيها شيء برا. صحيح. فرواد الفضاء على فكره اشبه بالميكانيكيه، يعني مش بس عالم مخ مليان. ايوه مهندس. ومع ذلك بيصلحوا هم. بقول لك مركبه الفضاء فيها كميه اسلاك معقده وازرار رهيبه، لازم غصب عنه يكون فاهمهم كلهم. اذا سياره على الارض فيها اسلاك رهيبه، واحنا ولليوم انا مو فاهم. احنا بنغير الشكمان يا باشا، في ايه؟ ما بالك شيء في الفضاء. فاذا صار عطل يا محمد فكر فيها شوي. لو ما قدر يحل ايش بيسوون؟ شنو الحل اللي موجود؟ يرجعوا على الارض، يرسلونها على الارض. تدري هاي كم يكلف عشان بس يرجعها على الارض ويطلعها فوق مره ثانيه؟ فهو لو تعلم وقدر انه يحل العطل اللي صاير خارج المركبه. هاي جوابا لسؤالك ليش يطلع من المركبه. معناته رائد الفضاء شيء جبار. السؤال اللي اهم من سؤالك بشوي، والسؤال بصراحه اللي انا كنت ناوي اخليه عنوان معلومتي انا. بس قلت لا، خلي اتجبر شوي في البدايه، وعقب اعطيه هذه البوم. قلت لك اليوم انا ناوي على فوق ال9 في التقييم. هات. كم سعر بدله رائد الفضاء؟ يعني كم بدها تكون يا عبد الله؟ زي مثلا فستان مادونا. كم؟ $2000؟ 22 مليون دولار. ايوه انصدم. انا بخليك تنصدم عقب برجع بكمل معلومتي. انصدم. اغلى من بوغاتي. اغلى من بوغاتي. اغلى من اغلى سياره في العالم. بعد انصدم اكثر عشان ارجع لك في المعلومه صح. ايوه مستحيل هذا الكلام. ايوه هاي البدله طال عمرك اللي سعرها 22 مليون دولار في سنه 1974. قديمه ذي مال اول، قديمه في سنه 74 تكلف 22 مليون دولار.
تعالوا اليوم. وصلوا في جبروت البدلات الفضائيه، وفي بدله جديده بتنزل السوق، جديده بتنزل السوق، ان شاء الله بنقد قطيه وبنشتريها ورب الكعبه ما نقدر. 500 مليون دولار، لدرجه انك لو انت تبي تحك خشمك ما تقدر طبعا، صح؟ رائد الفضاء كذي شلون تحك خشمك من هني؟ ما تقدر. اوكي الخشم يعود بس صعب اني احك من هني، صح؟ صعب جدا. هي بنفسها اذا تبي تحك تقدر، ها شيء داخل شيء يحك لك، هو يحك خشمك. ترى اتكلم جد 500 مليون دولار. عارف شو يعني 500 مليون دولار؟ نص تكلفة ملعب توتنهام. لا اله الا الله، ملعب توتنهام مرتين مستخدمه يا محمد، غير شوي، شوف لك استاذ خليفه شيء. نص اقص من النص. مش منطق والله، مو منطق. اقص بالنص هالبدله. والله يا محمد البدله هذه جباره وكل شيء موجود، يعني بالعربي تقدر تسميها مركبه فضائيه مصغره. تعرف يا عبد الله، عند التقييم الان شو بدي احكي؟ انه انا يا عبد الله انصعقت بمعلومات كثيره في هذا البرنامج وصعقتني فعلا يعني، بس هذه من اقوى ما سمعت في هذا البرنامج من معلومات صاعقه. تدري انا شلون افكر محمد؟ ايش؟ افكر ان رائد الفضاء، يعني انا اسف اني انا بهذا السخف، انا اسف، بعد ما عرفت قيمه البدله عرفت قيمه رائد الفضاء. بدله ب100 بوغاتي يا محمد. يا الهي، قيمني يا محمد. خذ انت ارمي التقييم، ارمي يا محب الفضاء، ارمي. المشكله اذا اعطيتك الان تقييم عالي كثير، شو ارمي ضل والله. الحلقه؟ شو ضل الحلقه؟ قيمني. شو ضل باقي معلومات الحلقه؟ خذ عندك بسرعه، سجل عندك 9.3. مبسوط ولا لا؟ وعلى طار البدله اللي قيمتها 500 مليون دولار باخذكم على مكان، يعني اوكي كشخه بس مو ب 500 مليون دولار، نفس المكان اللي اخذناكم اياه في الحلقه الاولى. الماسي يا محمد، الماسي معنا رزه. رسميا السبونسر اللي بتشوفه في اول حلقه فوق ملعلع فوق. رزه محل قطري للمستلزمات الرجاليه، يمكن يجي في بال الناس الحين زي في كل مكان ما شاء الله، في كل شارع في قطر في مستلزمات رجاليه، يجمعوا كل شيء في مكان واحد. يجمعوا يعني جمعوا. محل قطري فلازم تتكلم قطري بحت. المحل هذا يا محمد ان شاء الله في يوم اخذك عليه، لان ترى انتم لازم تعرفون محمد مو براضي يلبس اللبس القطري، طبعا هو يتشرف باللبس القطري لكن هو يشوف انه شكله مو بحلو باللبس القطري. حاب يضحك علي، هو رسميا حاب يضحك. لا والله، بده يطلع علي ويقعد يضحك علي. لا والله لبسوا لبس قطري. يا ريال قسم بالله، ما عندنا هالكلمه، يا ريال قسم بالله، يا ريال قسم بالله. يا ريال شعبالك. المهم ان محل رزه طبعا في يوم من الايام ان شاء الله اني اخذ محمد وكشخه من هناك. ليش اكشخه من هناك؟ لما اقول لك كشخه من هناك كل شيء ياخذه من هناك حرفيا، يعني من عقال، من غتره، من قحفيه، من ثوب، وان شاء الله ان كل حلقه كذي نجيب لكم شويه وحتى من منتجاتهم. وين موجود؟ في الحزم. رسمي يا جماعه هذا هو محلهم الجديد، رزه. طيب يا عبد الله، قبل ما ابلش معلومتي الاولى يا عبد الله ورب الكعبه عما يصون، هاي المعلومه راح تاخذ فوق ال9 تقريبا. صراحه انا خايف منك اليوم. ليش انا خايف، لا فضاء انا خايف منك. ماشي ان شاء الله اتجبر يا رب، اني اتجبر يا رب. شوف يا عبد الله، راح احكي لك الان عن اكبر تلسكوب في العالم. ايش دخلنا عملت هيك؟ ايش دخل؟ زوم، المفروض انه زوم. تلسكوب. زوم. هل التلسكوبات هيك بنطلع عليها؟ ها. جاي اتكلم لك اليوم عن اكبر تلسكوب في العالم، تلسكوب جيمس ويب. لحظه، ليش اتخيل انه مو يعني مو بجهاز، اتخيله غرفه. استنى، قربت تستعجلش على رزقك، اسمع مني. اول شيء شو هدف التلسكوبات يا عبد الله؟ اكتشاف عالم الفضاء، صح؟ احسنت سلم علي. يبي يشوفون بعيد. اكتشاف عالم الفضاء، صحيح؟ فضوليين. جميل جدا. قبل 4 شهور يا عبد الله تقريبا، وبالتحديد 25/12/2021 الخبر ضجت به البشريه. ليه؟ الغافري ما يدري عن شيء لانه جسمه صغير. ليش طيب؟ تعال يا عبد الله وتعالوا يا المتابعين اللي احكي لكم ليش تلسكوب جيمس ويب هو اعظم اختراع هندسي منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 33,000 سنه. قبل 33,000 عام. بس محمد تتذكر في الموسم الثاني احنا قلنا على مركبه الفضاء الدوليه، قلنا اعظم اختراع بشري هندسي بشري. من هون طلع الكلام، صح؟ من هون يا محمد، لان وقتها ما كان منطلق تلسكوب جيمس ويب اكبر من ذاك. عاف والله، اسمع واستمتع. شو مهمة هذا التلسكوب؟ واضحة وبسيطة، اكتشاف كيف بدأ الكون. محمد ترى انت معلومه خطيره دي ترى. نار. انا محمد نار والله. ترى انت الحين بتجاوب اسئله انا كنت اسالها وانا صغير. بابا شلون بدا الكون؟ قاعد تجاوب ترى قاعد تجاوب السؤال اللي ابوي ما جاوبه يا محمد. لا يا عبد الله تستعجل، انا انسان بسيط جدا، ولكن بعد 2 شهر من الان وبالتحديد في شهر 6 تلسكوب جيمس ويب هو اللي راح يجاوبك كيف بدأ الكون. شو اسمه؟ جيمس كاميرون؟ جيمس ويب. جيمس ويب هو مين جيمس ويب؟ ما ادري بس ابوه ويب. هذا هو اسم اول رئيس لوكالة ناسا الفضائية لما كانت تتأسس في الستينات. ونكمل الان في تلسكوب جيمس ويب اللي ما له دخل فيه. ما فهمت يعني
التلسكوب اسمه شو ما له دخل فيه. بس على اسمه ميت هو. ارسطو ده مات. انت بتتكلم جد؟ تكلمني ما اعرفه جيمس ويب. لا حول ولا انا عرفتك وعرفت متابعين. سمعت يا عبد الله عن تلسكوب اسمه تلسكوب هابل؟ انا درسنا اذا انت ضعيف في العلوم درسناه. نعم. تلسكوب هابل يا عبد الله هو اكبر تلسكوب موجود في الفضاء حاليا، واطلقته البشريه في 24/4/1990. كم كان عمري؟ وربك عم 3 ايام. محمد شوف تلسكوب، شوف محمد عمري 3 شوف أيام. تلسكوب. وامريكا قاعده بتتجبر وتطلق تلسكوب هابل في 24/4/1990. يعني امريكا اطلقوا هبل على يعني امريكا اطلقت هبل. يا ربعك خلاص. هابل. بس عبد الله في هذيك الفتره ما هو الاختراع الاقوى الذي اطلق للبشريه؟ هو اختراع هابل الذي انطلق في 24/4. لا طبعا قبل 3 ايام محمد عدنان. احسنت بالضبط. اظن انه طبعا ما في نقاش، لان لو تناقشنا بنقعد لبكره. بالضبط. كمل معلومتك. عرفنا متى اطلقت هبل؟ عرفنا. ممتاز. بتعرف انه هبل يا عبد الله كم بعيد عن الكره الارضيه؟ 547 كيلومتر بعيد عن الارض. حاطين هناكم 100%. بتعرف يا عبد الله انه كل الصور الجباره اللي جايبينها احنا للمجرات وللكواكب وللنجوم اللي بنشوفها الان، مين اللي جايبين لنا اياها؟ هابل. تلسكوب هابل. أوكي. ولكن مع ذلك تلسكوب جيمس ويب بياخذ تلسكوب هابل وبحطه بجيبته الصغيره لانه اكثر دقه منه ب100 مره. تلسكوب جيمس ويب يا عبد الله هو اضخم مشروع علمي على الاطلاق، اشتغل عليه الاف الاشخاص من 29 دوله حول العالم. ليش الاختراع الاعظم علميا؟ من ناحيه التكنولوجيا والتكلفه الماديه. فكم كلف تلسكوب جيمس ويب؟ 10 مليار دولار. كيف شو يعني؟ تقريبا 7 برج خليفه. مع اني عبد الله تخيل اول ما بداوا عليه في سنه 1996. ايش؟ من 96 بعد بيشتغلوا ما ولدت انا ب4 سنين بالضبط. من 96 بيشتغلوا عليه، من وقت يورو 96 وهم بيشتغلوا عليه. كانوا راصدين له ميزانيه 500 مليون دولار فقط. 500 مليون بس قطيه. واسمع كانت النيه متى؟ ان ينطلق في سنه 2007. تاجل الاطلاق 3 مرات. كل مرة يتجبرون اكثر، كل مره بتجبر اكثر، يخترعون اكثر، التكلفه بتزيد اكثر. وتم اطلاقه مؤخرا في 2021. عبد الله اذا قلنا انه تلسكوب هابل بعيد عن الكره الارضيه 547 كيلومتر في الفضاء فوق هيك بعيد، توقع كم حيكون بعيد ويستقر هناك؟ راح ادبلها 1100 1100 كيلومتر. ارفع اكثر. 1700 كيلو اكثر. حمد كثير والله، كثير بعيد، كثير بعيد عن الكره الارضيه، كثير بعيد عن الكره الارضيه ورب الكعبه. 3000 كيلو. محمد خلاص عاد سيكون بعيد عن الكره الارضيه. ما يصير وين بيروحون؟ محمد هدي وين رايح؟ 1,500,000 كيلومتر. لا مستحيل محمد، صعبه هذه والله وايد صعبه. وايد بعيد هاي شلون؟ 1,500,000 كيلومتر. مسافه اللي بيروح بشيء. خذ الصاعقه. في 24 يناير من عام 2022، أي بعد إطلاقه تقريباً بشهر كامل، وصل تلسكوب جيمس ويب إلى مكانه. محمد لا تستهبل. واستقر هناك. راح صف خلاص سحب الهند، سحب ووقف. محمد يا فولا اسمع واستمتع كمان. طبعا يا عبد الله اي تلسكوب في العالم بيكون له مرايه، الزجاجه صح؟ تعال احكي لك عن مرايه تلسكوب جيمس ويب الاساسيه. المرايه مكونه من 18 قطعه سداسيه الاضلاع مصنوعه من البريليوم المطلي بالذهب. هاي قطعه 18 عبد الله لما اطلق التلسكوب في الفضاء كانت مطويه. ايش؟ كانت مطويه؟ طبعا عشان يساعد الصاروخ. ولما وصل المنطقه المحدده له يوم 24/1/2022 ايوه انفتحت المرايا الجباره سداسيه الاضلاع. نعم، واخذ شكله العنيف في الفضاء. المرايا 18 لما فتحت مع بعضها اعطت شكل كذلك سداسي الاضلاع. جبار جدا. تعرف يا عبد الله لما فتحت كم صار قطر المرايه؟ 6.5 متر. ايش؟ 6.5 متر. تعرف كم المعلومه هتكون قويه لما تعرف انه هابل مرايته اقصى قطر إلها 2.4 متر. التلسكوب اللي موجود في بيوتنا اللي في بيوتنا او في بعض المتاحف، يعني مرايته تكون يعني اذا كبرتها زغنون صغير هالقد. هذا 6.5 متر في الفضاء مفتوحه. تعرف يا عبد الله هذا ايش بيعني؟ انه هذه اكبر مرايه موجوده في الفضاء اليوم. بمعنى اخر تلسكوب جيمس ويب قادر على رصد الاثر الحراري لنحله على القمر عن بعد 1,500,000 كيلومتر. يصيد حرارتها. الاثر الحراري لنحله على القمر. محمد ترى وايد قويه المعلومه بزياده. كثير الانسان طغى. الحين انا بديت استوعب انه اقوى من مشروع نعم محطة الفضاء. محطة الفضاء.
الانسان طغى وتجبر يا عبد الله. تعرف لما يفتح كامل، يفتح كله التلسكوب، يفتح كامل، تصل مساحته الى ملعب كرة تنس، اكثر من 20 متر في الفضاء. 20 متر يتجبر في الفضاء. بس كم وزنه؟ خطيرين. 7 طن فقط 7 سيارات. نعم 7 طن. يعتبر خفيف طبعا صح؟ طبعا. مقابل اللي قاعد يسويه. زين محمد لحظه شوي انا عشان افهم. نعم. التلسكوب اللي قبل هبل زين اي كان 500 كيلو. نعم. حلو. هل هذا مثلا مليون على 500,000 اي على اساس انه يشوف ابعد او انه يشوف الماضي او شنو يعني ليش ودوه بعيد وايد؟ عبد الله ترى لما ودوه بعيد هذا لا يعني انهم بيقدروا ان يصيدوا ابعد يشوفوا لا يا عبد الله لا لانه في الفضاء المليون كيلومتر تعتبر لا شيء. طيب السؤال، طب ليش ودوه 1,500,000 كيلومتر بعيد؟ عشان يا عبد الله تلسكوب جيمس ويب لا يعمل الا في الاجواء البارده، نحيه ابعدوا كثير عن الشمس، ولذلك عليه 5 أشرعة. هذه الأشرعة ال5 مهمتها انها تصد الشمس واشعتها وتخفض حرارته من 80 درجة مئوية الى سالب 233 درجة تحت الصفر سيليزية. طب بس لحظة يا عبد الله، انا قلت لك انه صار واصل في شهر 1، شو قاعد بستنى لحد الآن؟ من هون لشهر 6 قاعد تفتح الأشرعة وبتفتح المراية وبتفتح الأشرعة عم بفتح. تعرف يا عبد الله انه غلطة واحدة في عملية فتحه رسميا انت حرقت 10 مليار دولار. الخطأ ممنوع مع ناسا. عشان كذي حبه معناته مش عم يفتح لا عم يفتح 10 مليون هذه 10 مليار اسف رقم صعب بالنسبه. في شهر 6 راح يبدا يتجبر. بتقول السلفه يعني خلاص يبي 4 شهور عشان يدق السلف عود، لانه في شهر 6 يا عبد الله يبدا يتجبر خلاص ويختم علم الكون رسميا ويحكي لنا كيف بدا الكون. يعني اخيرا نظريه الارض المسطحه هذه بتنحل خلاص. ايش فيها؟ شوف المبلغ طول عليك دخوله الثالث ولا الرابع ولا الخامس. الخامس. طول عليك وانا بعشق الفضاء زيك. بس هاي كلمه لكل حدا عامل قناه يوتيوب حتى ينكر نزول البشر الى القمر وحتى ينكر كرويه الارض. يا من تعلم الحقيقه ولكنك تستغل بساطه المراهقين وبدك اياهم يتابعوك وتاخذ مشتركين. يا من تعلم حقيقه ان الارض كرويه ولكن والله العظيم فقط تريد متابعين. كل واحد عنده قناة يوتيوب زي هيك بيعرف اني بتكلم عنه الان. يا متابعين قسما بالله العظيم انه يعلم انه الارض كروية ولكنه فقط يريد المشاهدات لانها بتدخل له فلوس. ترقب عقاب الله لانك تستخدم الدين في الكذب. تستخدم الدين والقرآن وآيات القرآن في الكذب. ترقب عقاب الله. حاسس الدين حاقد على هذا من قلبه مليان قلبه عن جد. عمين يعني اي شخص الحين يؤمن بان الارض مش كرويه وتشز في ناس يعني طبعا في ناس كثير كرهوا عز الدين. طيب يا عبد الله حتسالني طب قديش حيعيش يعني كم حيضل في الفضاء ليوم القيامه؟ لا تستهبل لا، استغفر 10 الله بس المفروض انه يتم 10 سنوات 10 سنوات هو عمره الافتراضي. يعني كل سنه مليار بس بعد 10 سنوات يا عبد الله بنام. ليش حينام؟ الوقود راح يخلص رسميا. ما في بترول؟ خلص بيخلص. ولذلك يا عبد الله 10 سنوات بس كل مهمه في الثانيه محسوبه، واي تصرف لازم ياخذه جيمس ويب لازم اجماع العلماء تماما كلهم يجلسوا. تلسكوب جيمس ويب. نعم جيمس ويب ميت. لا التلسكوب رسميا لازم اجماع العلماء. بس بعد 10 سنوات يتوفى. قلنا بعد 10 سنوات مات، انتقل الى رحمه الله تعالى. مات 10 مليار راح. 2037 تقول ناسا انها ستطلق تلسكوب اكبر منه بكثير. لا يعني هي قاعده تجمع فلوس لا والله تجمع فلوس من الدول. قطيه شوف قطيه عشان يسوي تلسكوب ضعف حجمه. ليش؟ محمد ضعف حجم جيمس ويب 2037 حركت. هذه كانت معلومتي يا عبد الله حول تلسكوب جيمس ويب. يا عمي انت لحسته هو في قبره جيمس ويب هذه ورب الكعبه لو انه عايش يجي يبوس راسك على المعلومه أنا هذه. مدات يا محمد. انا اتحدى والله اذا في حدا في المحتوى العربي نطقه يا عمي بأي لغة منطوقة في اليوتيوب ما حد تكلم عن الجيمس ويب بالطريقة هذه والله يا محمد. ورب الكعبة 9.4 يا شيخ. يا قلبي بدع يا الربع بدع وبيفتح الجيمس ويب وانا افتح في تقييد لمحمد الساهل. رمضان كريم. معلومتي الجاية اتوقع ان ابوك وابوي راح يحطونها هني. يلا باقي يلا. الصوم والصلاة في الفضاء. ايش دخل؟ والله متأكد ان ابوي وابوك الحين الله اكبر عليك. ايه الحلاوة دي؟ انت بتجيب الكلام ده منين؟ ابوي اصلا بيحبك خلقه وتيجي تتكلم انا عن هيك معلومه تخيل. راح يعشقك تخيل لان ابوك يمكن في يوم من الايام يروح الفضاء. شلون تصلي؟ شو تسمي ابوك يابا؟ شو تقول انت يابا؟ يابا هلا يابا. شلون تصلي يابا؟ كيف تصوم يابا؟ اسمع لا ترى جد ابو محمد مدرس شرعيه وابوي مدرس شرعيه. استمتعوا معي المدرسين الشرعيه كلكم. الشرعيه اي التربيه الاسلاميه يا اخوان. كل مسلم راح يستمتع معي اليوم، مسلم وغير مسلم. حتى المسيحي راح يستمتع. انتوا هيك عندكم دينكم؟ ليش مثلت ان المسيحي يتكلم لبناني اصلا؟
طبعا يا محمد ما ادري اذا انت تدري ولا لا، بس المفروض انك تدري انك لاحظ علم الفضاء ان في 11 مسلم راحوا للفضاء من قبل. صحيح. اخرهم من رائد الفضاء الاماراتي صح؟ ايوه هزاع المنصوري، هو كان ثالث عربي يصعد الى الفضاء. من اللي قبله عيل في سعودي وفي سوري. السعودي اسمه الامير سلطان بن سلمان، ابن الملك سلمان؟ اخو محمد بن سلمان. نعم هو ابن الملك، سياسي ورائد فضاء. والسوري محمد فارس. ومثل ما تعرف ان في الفضاء ما في جاذبيه. صحيح. زين شلون نصلي؟ الله اكبر. استغفر الله استغفر الله. اوكي حتى لو الموضوع يضحك بس ترى جد، نتكلم جد احنا. تعال انا افصل لك انا شلون تصلي يا ابو محمد عدنان اذا رحت. طيب يا عبد الله الموضوع مش بس كيف تصلي، مواقيت الصلاة. لا خلاص خذ معلومتي، تبي كم تشتريها؟ يا حي بفصل لك كل سؤال في بالك في الدين الاسلامي في الفضاء راح تسمعه الحين. خلينا نتكلم اول شيء عن سبب الاشكاليه هذه، المشكله هذه ليش موجوده؟ لان محطه الفضاء الدوليه يا شاطر يلي علمتني طبعا. يلي علمتني وعلمت المتابعين طبعا. سرعتها 27,000 كيلو فاصلة 6 بعد فاصلة 6 كيلو متر في الساعة. صح. إذا منصدم من المعلومة يعني أنت ما شفت حلقة منشآت عملاقة، لو سمحت ارجع فتش على الحلقة دي. تجبرت في المعلومة، طلعت من هون طلعت تجبر محمد في المعلومات. محطة الفضاء الدولية ارجع لو سمحت. يعني تلف الأرض في 90 دقيقة. حصل والله. بمعنى آخر يا محمد أنها تتعرض للشروق والغروب 16 مرة في اليوم. صحيح 100%. هني المشكلة يا محمد، شروق غروب شروق غروب شروق غروب 16 مرة في اليوم. متى صلي الفجر، متى صلي العصر، متى صلي المغرب. فجاءوا علماء الدين واخترعوا لهم حالة خاصة. حتى علماء الدين في معلومتي، انت بس اصبر تكفى بدلعك وبدلع ابوك ورب الكعبة. ايش دخل خلاص. ما ادري حاسس انه بيروح الفضاء في يوم. مو بس المشكلة في مواقيت الصلاة. القبلة وين؟ بالضبط. طبعا الحين هي كذي صح؟ القبلة شلون اصلي؟ وصعوبة انك تلقى الماء وتتوضا فيه. احنا قلنا ان محطة الفضاء الدولية تلف الارض ب 90 دقيقة. صح. حصل. يعني هل يصلي 5 صلوات في 90 دقيقة مثلا؟ طبعا جد. بيك الجواب. يعني اذا بنحسبها بشكل طبيعي لازم يصلي 80 صلاة في ال 24 ساعة. يا الهي كيف بده يشتغل طيب. محمد هذه يبي لها بعد حسبة. لحظة شوي. لا الصوم، انت حسبت معي الصوم شلون؟ لا ما حسبت ورب الكعبة. ركز لان هذه حسبة يبي لها كذي. لحظة شوي. احسن. يعني انت تقريبا الصوم راح يكون تقريبا 45 دقيقة في اليوم. في اليوم بدل 12 13 ساعة. بدل 15 اوقات توصل 45 دقيقة في اليوم. يعني صيام رمضان كامل في محطة الفضاء الدولية 45 ساعة فقط تقريبا يومين. خلاص انتهى. خلاص يعني انك تصوم يومين رسميا. خلصت رمضان. زين احنا قلنا ان في مسلمين راحوا 11 مسلم راحوا. نعم. صح بينهم 3 عرب. ان شاء الله هم بيصلوا. يا رب انهم يصلوا. مو هني السؤال، هل في حد منهم صلى؟ يا رب ارجوك انهم كويسين. السعودي الجبار صلى يا بشري. عنيف وفي صور وفي دليل. عنيف يا بن سلمان فيزيائيا جسمه صلى في الفضاء. شوف الصور. نعم هذا هو سلطان بن سلمان وهو يصلي في الفضاء. امتهن الصلاة في الفضاء. وبعد الجراح الماليزي الشيخ مظفر ايوه يوم طلع لمحطة الفضاء الدولية سنة 2007 هو من بين ال 11 مسلم يعني. نعم. نعم. اوكي في له فيديو وهو يتوضا. جبار. الحين عاد هنا حق فتاوي العلماء المسلمين. يلا هات. شو اللي قالوا في موضوع الصلاة؟ شو اللي قالوا في موضوع القبلة؟ وش اللي قالوا في موضوع الوضوء؟ أولا تحديد القبلة، اتفق الجميع أن خارج الفضاء ما في قبلة. الحمد لله والله ديننا دين يسر له دين عسر. لأن التوجه للقبلة شرطه هذا موجود في كوكب الأرض. اوكي أنت في الفضاء ما تعتبر أنك في كوكب الأرض. اوكي حلو لطيف. وبدليل الآية اللي موجودة في القرآن الكريم ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام. اللي يعجبني انه حفظ القرآن. وبالتالي رائد الفضاء وين ما كبر وصلى مقبول باذن الله تعالى. بدليل الآية اللي موجودة أيضا في القرآن الكريم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. جبار. ثانيا موضوع الوضوء. ابسطني. شنو الفتوى؟ هات. فوطة كفي، فوطة فيها ماء، فوطة مبللة. طب حلوة ومسحها على اوكي لطيفة والله. خلصنا. النقطة الثالثة مواقيت الصلاة. إذا غابت حركة الشمس في الفضاء مثل ما اللي يصير في الفضاء طبعا. ممكن تغيب حركة الشمس ما تعرف وين الشمس. نعم. يسمح للإنسان إنه يقدر وقت الصلاة متى ما حس إنه أوكي الحين وقت والله صلاة الظهر. أتوقع إنه صلاة عادي 3 ساعات بينها وبين صلاة العصر مثل ما قلت أنت. الدين نعم. دين إيش؟ يسر طبعا. مثل ما تعودت صل. نعم. يعني تقريبا أنت دائما متعود إنك تصلي الظهر مثلا ساعة واحدة. أوكي العصر بعدها بكم ساعة؟ 3 ساعات ساعتين ونص. خلاص بعدها بساعتين ساعتين ونص قدرها. نعم. وصلي العصر. وأخيرا كيفية أداء الصلاة اللي هو بدأنا فيها كيف نصلي. نعم. يمكن في حل. أول شيء اربط رجلينك مع اي حديده في المركبه كلها حديد من والى. اربط ريولك الثنتين عشان تضلك ثابت وما تتحرك. عشان تثبت. حلو. الجبار سلطان بن سلمان كذي سوى اصلا. يا الهي حبيته. اقدر اقول لك قيم معلومتي يا محمد ولا لا تصل ابوك يقيمها؟ لانه بيعطيني 10 واضح يعني. ابوك بيعطيني 10. صحيح.
رائعه. اي حلوه ما تجيب بال حد، ما تجيب بال حد اني اروح ديب. طيب يا عبد الله، اقسم بالله العظيم الان لو انا رحت للفضاء لا احتاج ان اسمع اي فتوى، يكفيني ما خرج من فمك من هون. ان شاء الله نروح فيهم ان شاء الله. والله رسمي استبعد بسرعه. 9.1 بسرعه، استبعد 9.1. شو الحلقه اللي تقييماتها كلها فوق التسعة؟ ايش في عاد محمد انت رايح الفضاء يعني خذ لك كم من عطرها. اللي هو ايش؟ الجزيره. من الجزيره. تصدق يعني البدله صح انها غاليه بس تكتم داخل، فهمت؟ تتعطر يعني. امبارح رحت لمحل ملابس على فكره، بدي اشتري لبسات وهيك، والله يا عبد الله العامل بيقول لي البرفيوم انت حاطه كثير حلو. لا هاي صدق ولا عشان الاعلان؟ وربك الحقيقه. طيب يا عبد الله، رح احكي لك الان عن شيء جميل جدا اسمه الرحلات السياحيه الى الفضاء. ايش انا وياك نقدر نسافر على الفضاء؟ لا اصبر شوي. انا حبيت العنوان. شوف يا عبد الله، انا حبيت العنوان. في اخر سنتين يا عبد الله زادت كثير الرحلات السياحيه الى الفضاء، ولكن للاسف ما زالت حتى يومنا هذا واسطات. حكرا على الاثرياء فقط. بس في اثنين هم اللي فتحوا لهم المجال عن طريق شركاتهم. مين هذول؟ اوكي واحد منهم بسرعه. ايلون ماسك وشركته الجباره سبيس اكس. بس في واحد ثاني. مين الثاني؟ عنده فلوس، عنده فلوس. الاصلع اللي دائما حاط راسه براسه. مين؟ اصلا جيف بيزوس. شو شركته؟ امازون. هذه امازون نعم على الارض، ولكن في الفضاء عنده شركه اسمها بلو ايرجون. لا تستهبل، يعني ايلون ماسك عنده سبيس اكس. ترى والله توني ادري ان جيف بيزوس عنده بعد شركه في الفضاء. وفي شركه ثالثه اللي هي فيرجن جالاكتيك للملياردير البريطاني ريتشارد برانسون. راعي فيرجن، ايش رايك فيني؟ هاي جديده عليك؟ تحلف يا اخي مبلى شعره ابيض ومبلى. والله هو راعي فيرجن ميجا ستور، اي شيء فيرجن هو. اعطيني ايدك ارفعها يا جبار يعني بالمعلومات. ولذلك يا عبد الله في اخر عامين صار في نوعين للرحلات السياحيه للفضاء. اسمع واستمتع. نوعين. في عندك نوع اللي هو اذا بدك تطلع فقط فوق الارض من 100 ل 400 كيلومتر حتى تشعر بانك في الفضاء مع انعدام الجاذبيه. هذه اللي هي من 100 كيلو من 100 كيلو ل 400 كيلو تقعد 15 دقائق تطلع على الارض تحتيك، تطلع على الارض وتستمتع هيك 15 دقائق وبعدين ترجع الارض. كم بتكلفك؟ اتوقع؟ نعم كم بتكلفك؟ اذا ببالغ. نعم كم بتكلفك؟ 150,000 دولار. وربك عملك جبار. بس زيد 100,000 250,000 دولار. والله وايد. 250,000 دولار عشان اروح شو يصرفوني ارجع. تعرفوا جسمه شو طلب؟ ان يشعر بعدم انه ما في جاذبيه. هو نفسه يشعر انه ما في جاذبيه. يبي الشعور ذي. يبي هو. ايه بس انا النوع الثاني يا عبد الله، اذا بدك ترفه عن نفسك بطريقه جباره وتقضي ليالي في الفضاء وتشرب كاسة شاي هناك في الفضاء وتستمتع، فبدك تدفع النوع الثاني الجبار اللي هو 50 مليون دولار. وعملوها ناس. في ملياردير ياباني اسمه يوساكو مايزاوا 50 مليون دفع 50 مليون دولار ليصل الفضاء ويستمتع. ويتكي بالضبط، ويستمتع ويعيش جو معي مصاري كثير من طرف الجيب. شو يسوي فوق؟ اكيد طالع تحدي المعلومات طبعا، حلقه الانمي ياباني استمتع. تعرف شو عمل؟ غير انه طلع تحدي المعلومات، يمكن حلقه انمي اتفقنا على ذلك. ايه؟ عمل هاد جبار، اخذ معاه وجبه من اوبر ايتس، وجبه دليفري ضجت بها الدنيا، البشريه كلها بتعرف. اخذ معاه وجبه دليفري، بده يستمتع. طالع جدول، الزلمه طالع على الفضاء جدول. عبد الله شايف رحلته الدفع فيها 50 مليون؟ 50 مليون دولار. انت خلص كاين بروفا. ايش طلع متني؟ بروفا حبه بروفا حق شنو؟ لانه في سنه 2023 في العام القادم راح يطلع على الفضاء برحله بتمويل شخصي منه وياخذ معاه 8 اشخاص. ربع؟ لا 8 اشخاص يعني كذا انا وانت. فاتح الان حاجتين شرطين، انك تعدي الاختبار الطبي، انك صحيا تكون لائق. لا ان شاء الله انك لاقين. لاقين اتسامنا جباره. وفي مقابله شخصيه معه، راح تدخل عنده ويسكر عليك الباب ويعمل معك مقابله شخصيه. لازم يسكر الباب يعني؟ ما بعرف شو بده بالضبط. زين لازم نمر من المقابله الشخصيه، حياخذ معاه 8 اشخاص على الفضاء العام القادم. مش على الفضاء، انا قلت على الفضاء. على القمر. لا الرجل بده يقعد على القمر، بده يتكي على القمر، ياخذ معاه 8 اشخاص. شاي وجبه اندومي وتحدي معلومات واستمتاع ومباريات، وبده ياخذ معاه 8 اشخاص. مين 8 اشخاص؟ لازم يتخطوا. لا يفكر في السته، اثنين جاهزين انا وياك طبعا. وربك والله يستمتع. وربك عملنا نعمل له جدول جبار. ويجيب مترجم عربي كذي باقي 5. والله لو بيفهم، والله نعمل له جدول جبار. والله انه يستمتع. انا وياك في السفر. في تحدي المعلومات اقوى برامج معلومات في العالم. ردوها علي. هيز نوت جود اجين دو اجين. لازم الضحك. ايش نسوي بعد؟ ايش احنا جايين عبيد عنده ولا ايش بالضبط؟ تقريبا 50 مليون. وشو رب الكعبه اضحكه. كيف نفسي اروح على القمر واحط رجلي في الفجوات. ترى دائما محمد نفسه اشياء غريبه.
ما بروح القمر عشان اروح القمر، لا نفسي اروح عشان اشوف احط اجري، احط رجلي على الفجوات، احط اجري أنت على الفجوات. انت عارف هذه الفجوات؟ انت انسان غريب ترى، بقول حق ياباني ما ياخذك والله. لا وربك عليه ممتع، وربك عليه ممتع بصنع الجو. تعرف هذه الفجوات على القمر من 400 مليون سنة تكونت بسبب النيازك اللي كانت تسلح القمر، وكان وقتها القمر كله لهب كله نار. شنو نفسك شنو؟ احط رجلي تحط رجلك على فجوات على القمر. الفجوات القمرية. هل تعلم انه كل فجوات على القمر لها اسماء؟ ايش؟ وفي اكثر من 15 واحدة منهم مسميات باسماء علماء عرب. ايش قيم معلومتي، نعم قيم معلومتي. يا شيخ والله العيون الياباني ها اللي ان شاء الله راح ياخذنا 9 ولا تنطر الفاصلة لين يودينا. محمد عدنان، شنو لعبتي في تحدي المعلومات؟ الفلوس وتصنيفات. خل اعطيك معلومات قياسية في الكون. اعشقك. اكبر، اصغر، اثقل، اخف، احر، ابرد. طبعا انت تدري ان الكون يتمدد ويكبر كل شوي من يوم الانفجار الكبير لين اليوم. الانفجار العظيم قبل 13.8 مليار سنة. مجهز السنة بس قالها هو. طبعا انت تدري ان الكون يتكون من تريليونات الكواكب والمجرات. صح ورب الكعبة. ومجرتنا اللي هي درب التبانة كم اعشقها. عدد النجوم فيها من 100 مليار الى 300 مليار نجمة. اعلم هذا الكلام لانه عندي في معلومة حاجة زي هيك. ايش؟ اسمع معي الارقام القياسية الجاية. اكثر كوكب حار في مجموعتنا الشمسية. سنة في جواب بديهي المفروض تقوله. اقرب واحد على المجموعة الشمسية اللي هو عطارد الصغير. عطارد هو الاقرب نعم. للشمس صح؟ نعم صحيح. لا اسمع طال عمرك. اي اسمع عطارد نعم متوقع لانه الاقرب نعم، للشمس المفروض. ولان ما في غلاف جوي درجة الحرارة ممكن انها توصل على في سطحه 425 درجة مئوية. حر كثير بيدوب الجسم. حر كثير بنزل. لكن في الليل توصل الى 200 درجة مئوية. يا عفو الله. يعني للحين حر تحت الصفر. برد كثير. برد كثير. من 425 الظهر بس في الليل 200 تحت الصفر. يا عفو. طب ليش هيك كثير؟ شنو هو الكوكب الأكثر حرارة؟ هو كوكب موجود في سبيستون. تتذكر؟ بن عالمنا نتعلم. كوكب الزهرة. دخلك على الزون. شركة الزهرة قصدك كانت تدبلج المسلسلات لا الكرتونية. أنا مغلط بين الزهرة وزمردة كان شو اسمه؟ زمرد تبع البنات. تبع البنات على بالي الزهرة والله. لا مركز الزهرة اللي بدبلج المهم الجماعة. إن كوكب الزهرة هو أحر كان يطلع كوكب. سبستون. نعم كان يطلع سبستون يعني بتفوزي معلومة ليش صحيحة. هو أحر كوكب؟ ليش؟ لأنه هو الثاني في الترتيب. ليش؟ تدري كم تصل درجة حرارته؟ كم؟ إلى 500. يعني 5 درجة مرات مئوية. 5 مرات درجة الغليان. لأنه أكثر كوكب يمتص الحرارة، قريب من الشمس مو مثل عطارد طبعاً. بس أكبر من عطارد ويسحب سحب الحرارة عنده أكثر. جسمه جبار. أخف كوكب يمكن أخف. بلوتو. لأنه جسمه صغير. ما لي انا جسمه صغير وجسمه كبير يا ناس. جسمه صغير؟ مالي. مش بلوتو اسمع. هذه القاب لمتابعيني. مش بلوتو راح تنصدم. 100 كوكب زحل. هو غازي. ليش بحس اني بقدر احمله؟ ليش بحس اني بقدر احمله؟ ليش انا بحس انك دارس كل شيء، انت اصلا دارس معلوماتنا الثنتين ولا حتى شنو يا المشكلة الربع؟ بحس إني ما شاء الله بضحك. عليه، ترى والله العظيم انه ما يعرف معلوماتي بس قاعد يجاوب. لا بعشق من انا صغير بعشق. بتعرف الدكتور طارق السودان في سنه 2002 حضرت له وثائق عن المجموعه الشمسيه جبار. تدري لو حطينا كوكب زحل في بركه كبيره سويمينج بول افيري بيج سويمينج بول أيوة. ما يغرق راح يطفو فوق. خفيف غاز غازي خفيف كثير. خذ هالمعلومه السريعه. تدري ان القمر يبعد عن كوكب الارض 3.8 سنتيمتر كل سنه. قد الصرصور يعني الصرصور الكبير البالغ. شو المقارنه الغريبه هذه؟ شو المقارنه الغريبه؟ الصرصور الكلب البالغ. اكبر نجم في الكون. لاحظ معلوماتي سريعه عن الكون. اكيد اكبر نجم مش نجمنا. اكيد نجمنا جسمه صغير. كلامك صح. لان النجم اللي انا بتكلم عنه 2000 ضعف نجمنا. 2000 ضعف. في واي كانس ماجورس. اسمه قوي على الاخر. لازم شيء. اسمه عنيف بحسه من كانس ماجورس. فولترون. طيب عبد الله ارجوك كمل خيرك واحكي لي كان اسمه ماجورس اللي عنيف وين موجود؟ نفسي امسكه. في واي. نفس المس وين موجود؟ نفسي امسكه وين موجود؟ تمسكه 2000 ضعف حجم الشمس ونفسك تمسكه. ادخل جواته 3900 سنه ضوئيه. اقرب لك اياها. شفت الطياره العاديه اللي تسافر بالركاب يعني كم سرعتها؟ 800 850 توصل ممكن احيانا. نعم طياراتنا ركزوا 1000 كيلومتر في الساعه. الطياره مالتنا زين. لو خلينا نتخيل لو الطياره هذه اللي احنا نسافر فيها نبي ناخذ لفه
على في واي ما بقول اسمه، ناخذ لفه عليه هو. حلو. كم تستغرق لفتنا من المدة؟ كم تستغرق؟ 1100 سنه. يا عفو الله، أكثر من عمر سيدنا نوح. القطر نقطة ديمتر 2.89 مليار كيلومتر. لا شوي وايد والله وايد. لا وايد لا ما عيب الشر، عيب اني اشر كثير. لا بس يا عبد الله عشان الناس يفهموا عليك لازم تحكي لهم قديش قطر الشمس تبعتنا. شمس فنان 1.3 مليون كيلومتر. هي خلتها تصغر في عيني ورب الكعبة، مع انه رقم جبار صح؟ طبعاً. لو قلت لك 1.3 مليون بتقول واو. هاي شمسنا العنيفة الجبارة. طبعا اللي ما فاهم لما نقول نجمنا نقصد شمسنا. شفت الشمس مالتنا شمسنا شمسنا الخرافية اللي تدفينا. نعم. وتمدنا بالطاقة. نعم. واللي نصبح عليها كل يوم. نعم. ونتغزل في أشعتها وجمالها. وغنوا لها شمس سطعت والجو بديع هذا اليوم. راح تموت في يوم من الأيام. تخيل الشمس راح تموت في يوم من الساعة الأيام. ولا لا العلماء عندهم حسبة. العلماء يقولون ان شمسنا عمرها الافتراضي 10 مليارات سنة. إذا راحت 5 تقريبا باقي 5 مليار. بعد 5 مليارات سنة تقريبا الشمس تفنى. حسب كلام العلماء تطفى. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم صلى الله قال عليه وسلم. بعثت أنا والساعة كهاتين، وأشار بالسبابة والوسطى. صحيح. الله يرزقنا الجنة جميعا إن شاء الله. ممكن الأرض تنتهي وتقوم القيامة قبل 5 مليارات سنة. ولسه كل شيء وارد. الشمس نعم. ما هو أصلا لما تقوم الساعة شو بصير لما تقوم الساعة تتضارب الكواكب بسم الله. ايش في والله إني خفت. ترى جد خفت والله. على فكرة النجم قبل ما يموت بيكبر، بصير اسمه ريد جاينت، الأحمر الكبير. أعشق كلمة بيكبر. تمام. بيكبر ولكن لما يكبر بتقل درجة حرارته كثير، مش زي الآن. لأنه قاعدة تتوزع لما يكبر. ما بعرف، بس ممكن. إنه في علماء بيقولوا إنه يوم القيامة في كلام على إنه العرق بيوصل للكتف وللرأس. طبعا ففي ناس بيقولوا إنه سبب التعرق الكبير هو إنه الشمس حتكبر بس ما بتحرقنا، بس حر كتير. يا عزيز، بس كل إنسان وعرقه بيكون على حسب أعماله، فكل ما كان مفضع في حياته وعامل العجب العجاب كل ما غرق أكثر في عرقه إلى أن ولكن أسلوب الله عز وجل في هذا الكون هو السبب والمسبب. ما في أي شيء بيصير في حياتنا بدون سبب ومسبب. حتى يوم القيامة حيصير بسبب منطقي ومسبب، يعني حدث منطقي في يعني في شيء فجأة رح يصير. ما في شيء فجأة. ايه في سبب حيكون. مش بوم. لا علماء بيقولون بيصير شيء. خلني اختم لك بحجم الكون كاملا. هذه كلمة مخيفة كل إنسان بيفكر فيها. هاي المعلومات احنا عندنا قبل ما اسمه جيمس بوند مالك جيمس ويب تلسكوبي أنا بعد شهرين ان شاء الله يعلمنا شهر 6. هذه المعلومات حتى يومنا هذا هذه المعلومات اللي انا بناء عندي على معطيات هبل. عليك اللي انا سميته هبل وضحكوا عليه الناس. نعم. حلو. ابعد نقطة مرئية شفناها، ابعد نقطة ركز مرئية، هي على بعد 46 مليار سنة ضوئية. طيب لحظة شوي، يمكن انت تقول زين ليش؟ شو اللي يمنع ان احنا نشوف اكثر؟ خلاص هذه ابعد نقطة ضوئية، بس العلم اللي احنا وصلنا له قبل الجبار جيمس ويب اللي بعد شهرين هذه ابعد نقطة وصل لها. هل جيمس ويب راح يتجبر ان شاء الله بعد شهرين؟ خطا، هذا شغلي انا في الحياة. شغلي انا. اتوقع بنا لكم جدول جبار بعد شهرين. حط المنبه وقيم المعلومة يا محمد. خذ مني رسميا 8.8. شوف يا عبد الله، معلومتي الجاية عن استعمار الفضاء. ايش دخل استعمار الفضاء يا جماعة؟ الاستعمار شيء سيء، مش منيح الاستعمار. راح نحارب. ايش في استعمار الدول غلط. ليه انا اسمع بحكي لك عن استعمار الفضاء مش غزو الفضاء، لانه احنا كبشر غزينا الفضاء قبل 60 سنة غزيناه. صح رحنا. ولكن انا بتكلم عن استعمار الفضاء، يعني نعيش يعني عليه، نعيش نسكن، يعني نعيش عليه. نعم. مثلا المريخ، ابي ارض. مثلا المريخ نصنع عليه حياة جديدة، كوكب جديد نعيش عليه. يعني نقدر لما نستعمر المريخ ان نفتح محلات هناك مثلا، يعني ممكن اشوف فرع حق عصير تايم مثلا. طبعا خاطري في عصير مثلا. طبعا بتنوع الاصناف اللي عنده. بانكيك في المريخ. اظن حيكون من الجميل بمكان ان يكون اول فرع عصير في المريخ عصير تايم. وصراحه فرعه وايد باقي المريخ. حيطلع لك الان واحد بيقول لك يا محمد شو هالكلام الفاضي، ما بصير، ما بينفع، شو رح نعمل مع الجاذبيه والغلاف الجوي صراحة وغياب المي والاكسجين وما الى ذلك. مكلف بعد. طبعا مكلف، بس هل الامر ممكن ولا لا؟ هذا راح اجاوبك عليه. يعني مثلا كيف بدنا نحل موضوع الجاذبيه؟ تخيل عبد الله تصحى الصبح رسميا انت في مكان، ولادك في مكان،
اغراضك في مكان، والله صح. كتبك في انا مكان. متعود اقوم اخذ جوالي على طول لا الحين. لا بدك تروح تدور، مش بس بالنسبه لنا، حتى بالنسبه للنسوان يا عبد الله. تخيل مثلا امك مثلا تصحى الصبح تلاقي اغراض البيت مكركبه، اغراض هون الصواني وهون ما بعرف اغراض البيت. والله اخر ليله مرتبه تنام تقوم كل شيء بصوب. كل شيء بصوب يا والله صعب. لازم نخلص هذا الموضوع. انت قاعد تكرهني ولا بتحببني في السكن برا؟ الان العلماء قاعدين بيشتغلوا ليحلوا هذه المشكله عن طريق مرحلتين. أوكي. حتى نعيد تاهيل كوكب المريخ لنعيش عليه احنا كبشر. للسكن. مرحلتين. المرحله الاولى اسمها تدفئه الكوكب من درجه حراره السطح ناقص 60 درجه سيليزيه. هاي الطبيعي هناك يعني هنا ما هيك 60. المريخ هيك درجه السطح ناقص أوكي. 60 درجه أوكي. سيليزيه الى زائد 15 درجه مئويه سيليزيه. وتشز وهذا ما جو يصنع جميل جداً. طبعاً كيف يعملوا انهم بيخلوا الغلاف الجوي السميك بيشبعوه بثاني اكسيد الكربون. أوكي. فنحصل على غلاف جوي او جو ممكن انه نعيش عليه. طبعا هذه العمليه تعتبر سهله نسبيا ولكنها راح تستغرق منا كبشر 100 سنه حتى نغير الغلاف الجوي للمريخ وندفئه. المرحله الثانيه يا عبد الله هي الكارثه بعينها، هذه الصعبه، هذه القاتله. يعني هذيك لسه سهله انه ندفئ الكوكب سهل بسيط. هذه الثانيه صعبه وهي ان نصنع اكسجين. أكسجنة الكوكب، إنتاج مستويات رهيبة من الأكسجين. أوكي. ليعيش عليها الإنسان والحيوانات الثديية والحيوانات الكبيرة. أوكي. كيف بدنا نعيش من دون أكسجين؟ احنا بنروح لازم نودي حيوانات. طبعا حيوانات وغيرك. بدك أكسجين، ما في أكسجين عشان تعرف تعيش. بس هذه كم بتكلف هذه يا عفو الله؟ الحين السؤال اذا رحنا ودينا حيوانات لازم نوديهم كلهم؟ يعني مش معقوله. صعب وايد صعب نودينا وايد ثقيل. أو الحوت الأزرق مثلا. صراحه الفيل ما ينأكل ولا شيء مع احترامي له، يعني خلي اهم شيء البقر. بدنا ناخذ حيوانات، لازم ناخذ شنو حيوانات. قلت الحوت الازرق؟ ترى انت وايد ملغ. ان شاء الله ما تصير عالم والله. تبي تاخذ معنا حوت للمريخ ملل؟ ليش؟ المرحلة الثانية اسمها أكسجنة الكوكب وهو إنتاج مستويات رهيبة جدا من الأكسجين. حلو. حتى يتنفس الإنسان والحيوانات الكبيرة الموجودة هناك، ولكن هذه راح تستغرق 100,000 سنة. ايش؟ خلاص يا اخي قاعد خلاص. تحطمنا والله 100,000 سنة، 100,000 سنة بنقدر نعمل ذلك. إذا بدينا اليوم بعد 100,000 سنة ننجح بصنع هذا الجدول، إلا إذا حصلت قفزة تكنولوجية هائلة من هون لوقتها ممكن تختصر هذه المدة الزمنية. الخلاصة إنه حتى نعيش على المريخ إحنا محتاجين توفر 3 عناصر اللي هي الأكسجين والنيتروجين وثاني أكسيد الكربون، والجميل إنها الثلاثة متوفرة على سطح المريخ. بس يا عبد الله مش هون المشكلة بس، في مشاكل، في مؤثرات على الاجسام بسبب كلها الجاذبية. مشاكل محمد، كلها مشاكل. بعطيك المشاكل بس راح اعطيك الحل بعدين. يلا. طب بالتالي اجسامنا تتاثر بالجاذبيه، فبالتالي ضمن الجاذبيه الموجوده على المريخ في الوضع الطبيعي راح ينتج عندنا ما يسمى بضمور العضلات وفقدان العظام. والله يا جماعه المشكله فينا احنا، ترى الله عطانا كوكب الارض كوكب جميل، في ماي، في هواء، في زرع، في حيوانات، في بشر، قاعدين نخربن لين نضطر ان احنا نروح. المفروض ان احنا نعدل في كوكب الارض عشان ما نضطر نروح. اسهل مليون مره فعلا. طيب يا عبد الله، شو فكره العلماء حاليا؟ ان نستعمر الفضاء من خلال سفن مستعمرات فضائيه. يعني بنعمل سفن تصنع على الارض فيها غابات، فيها بحيرات، فيها جبال، فيها كل شيء، تروح جاهزة. جبارة تستوعب 1,000,000 بني آدم وتطلع من الأرض إلى الفضاء. إحنا صانعين فيها كل شيء بما يتلائم مع الإنسان. أيوة. فيها الجاذبية، فيها درجة الحرارة فيها المعينة، الماء، فيها أكسجين، فيها ماء، فيها كل شيء، ونطلع هناك بس ونحطها في المريخ، نقعد في المريخ بس ونستمتع هناك في المريخ. بس وين إحنا قاعدين؟ داخل سفينتنا. الآن الجبار إيلون ماسك، الله كم مرة ذكرنا هذا في البرنامج إيلون ماسك. قوي صراحة، لازم يكون له ذكر. فضاء قاعد بجهز حاله لهذا الامر، قاعد بجهز انه كيف انه في محطه فضاء دوليه، ناس قاعدين في الفضاء، في محطه فضاء دوليه ناس قاعدين بيشتغلوا. صحيح. راح يعمل مستعمرات للانسان، للبشر العادي، انه يروح يقعد في الفضاء. خلاص راح اعمل لكم، انا راح اعمل لكم. المشكله انه لحد الان كل محاولات الانسان لخلق انظمه حيويه مغلقه باءت بالفشل. مثل مشروع المجال الحيوي 2 اللي كلفهم 150 مليون دولار، عملوه في صحراء اريزونا. فشل المشروع بعد ما انخفضت نسبة الأكسجين لدرجة رهيبة جدا، فماتت كل الحشرات اللي كانوا عاملين عليهم التجربة. تجارب كانت على الحشرات. نعم. وكمان فكرة انك تصنع جاذبية مصطنعة يصنعوها البشر حتى يعرفوا انهم يحطوها داخل هذه السفن فنطلع، كلها كذلك محاولات باءت في الفشل، فالأمر مكلف جدا جدا صحيح جدا. صحيح. قيم يا عبد الله الآن فكرة استعمار الفضاء من خلال سفن فضائية. الفكرة رهيبة يا محمد. طبعا الأداء كالعادة رهيب. 8.6. شكرا. اهم شيء 8 و6. 8.6 هو تقييم جرين مايل، فيلم جرين مايل، وهو بالنسبه لي واحد من افضل ان لم يكن افضل فيلم في التاريخ على IMDb. معلومتي الجايه، شوف الصوره معي. شوفوا كلكم الصوره هذه. هات ايش؟ وينه؟ شنو قاعدين تشوفونه انتم الحين على بالكم؟ شنو هاي؟ شمعه مثلا؟ شو هذا؟ بسطني. هذا هو الثقب الاسود. يا عفو الله، ما اقوى الكلمه، ما اقوى هذا اسمه. نهايه الزمان. يا الهي الرحيم. هذا نهايه المكان. هذا نهايه الوقت.
هذا لا عودة يا محمد. الثقب الأسود مهما تكلمت عنه يبي له حلقة كاملة، لكن بحاول قد ما أقدر إني أعطيك معلومات سريعة ومتعك أنت والمتابعين في الثقب الأسود. ما أقوى مقدمتك للمعلومة، لأنه فعلا هذه حلقة الفضاء، كيف بنحكي عن الثقب الأسود؟ بالضبط المعلومة الوحيدة اللي سرشت عليها بالاسم الثقب الأسود. الصورة اللي كلنا شفناها مع بعض للثقب الأسود هي أول صورة حقيقية، لأن من قبل تصوروا شنو شكله، لكن هذه كانت أول صورة حقيقية للثقب الأسود. وكلنا طبعا نتذكر، أنا عن نفسي أتذكرها عدل لأنها صارت في سنة 2019. استنتجوا العلماء أن الثقب الأسود كتلته أو يعني بالعربي وزنها اللي في الصورة، اللي تشوفونها في الصورة، وزن اللي تشوفونه في الصورة على بالكم إن الشمعة كيوت. تدري كم وزن الشيء هذه؟ هاك شفت وزن الشمس؟ زين حلو، يعني يمكن الحين الناس يبالها مثلا ضرب 2 ضرب 3 لا 6.5 مليار ضعف لكتلة الشمس. الرقم وايد قوي صراحة، وايد قوي. في وايد ارقام بتطلع، في وايد اصفار راح تطلع. الناس على بالها كلنا قاعدين نكذب اليوم. على قد ما الارض صغيره، على قد ما الانسان صغير، بس الله سبحانه وتعالى اللي سوى هذا كله شنو اكثر مخلوق يحبه؟ الإنسان استخلف في الأرض طبعا، واكثر انسان يحبه هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. صحيح. وين الثقب الاسود هذه؟ وين موجود؟ انت على بالك انه بس في ثقب واحد اسود؟ ثقوب؟ أثقبة؟ شو الجمع؟ شو الجمع؟ ثقوب. الكون فيه ثقوب سوداء وهذه بس واحد منها. لو تلاحظ شكل المجرات، كل مجرة في النص بتلقى نفس الثقب الأسود. شكله بخوف، عنيف، عين مخيفة. تعال شوفه شو يسوي بس. نفسي أدخل جواته. ورب الكعبة انك دخلت في معلومتي. تدخل جواته اسمع. خليك من الثقل والوزن كتلة، اصبر شوي. جاذبية الثقب الأسود، احنا مثلا الأرض فيها جاذبية صح؟ وتشز مخليتنا كذي. يعني ناس بنط جاذبية الثقب الأسود. أي شيء يحاول أو يفكر إنه يقرب من الثقب الأسود، حتى الضوء. يا جماعة شوفوا وين أنا قاعد أخذكم بالمعلومات، بس ادخلوا معي ديب شوي. حلقة اليوم ترى وايد ويرد، ها ركز شوي. حتى الضوء تعرف شلون أول مرة عرفوا عن الثقب الأسود؟ عرفوا عنه، خلوا الصورة في 2019. شو أول مرة عرفوا عنه؟ كانوا يراقبون حركة كتلة في الفضاء، ففجأة لقوها لفة سريعة. وين اختفت؟ مو وين اختفت، لا مرت جنب شيء في جاذبية هائلة، شيء أسود مو بواضح في الكاميرات، بس كل اللي يعرفون إنه شنو؟ أعشق الجبروت. كل شيء تعشقها، حتى الساعة أعشق الجبروت. أنا والله أطلع من هون أدور على وثائقي أحضر عنه. الثقب الأسود. ليش أحضر وثائقي عبد الله بالجبر الآن؟ ولذلك الثقب الأسود يعتبر عكس النجم. النجم شو يسوي مسكين يا حليله؟ يرسل ضوء. هو العكس، يسحب الضوء. لا في شيء مو طبيعي. الثقب الأسود شيء مرعب ترى، جد أتكلم. الثقب الأسود شيء مرعب. عز عنده مداخلة في الثقب الأسود. ختم علم الدخلات. لا الثقب الأسود وصل. لحظة ختم علم الدخلات. لحظة أعطيك معلومة جبارة. إيش هو الثقب الأسود؟ نجم مات يقول لك نجم مات. يعني احنا قاعدين نتكلم عن شيء من كثر ما هو جبار ترى هو ميت. يعني شمسنا تخبر السالفة اللي قلت لك بعد 5 مليار ممكن الشمس تموت. ركز قلت لك الشمس ممكن بعد 5 مليار تموت. يعني شمسنا ممكن في المستقبل تتحول إلى ثقب أسود. طبعا مش كل النجوم تتحول إلى ثقب أسود، بس ممكن أي شيء يدخل داخل الثقب الأسود مع السحبة. يعني مو بس لا أبشرك، يدخل ويلف بسرعة، يعني دوامة مخيفة تقريبا. سلام عليك، يعني تقريبا تقدر تقول شفت الله يعزك البلاعة شلون هي. أحد الحقائق تقول إن الجاذبية في الثقب الأسود من قوتها تمططك. شفت السباجيتي شلون لما تشيل السباجيتي جبت موزاريلا. باكل شو جبنه، بس انت يعني عارف، يعني راح تموت فورا، ما يمديك. يعني انت لا انت اوريدي بتموت عقب يصير خير. بتوجع. لا صراحة هاي بدون ما اقرا، لا ما راح تحس، خلاص ميت. في دراسة في 2012 تقول انك قبل اصلا ما تنشفط من الثقب الأسود في نفس العتبة النارية. يعني والله ما الاسماء يعني بتتمطط ولا بتحترق ولا يعني الاسماء جبارة. عتبة نارية. شفت الثقب الأسود هذه اللي في الصورة، اللي انا ادري ان في ناس الحين يقولون التصوير الخاص شو مصورينه بنوكيا. الصورة هذه كلفت 19.3 مليون دولار. الصورة اللي مو بعجبتكم هذه. شوف موضوع الفضاء الملايين بترمى هيك بالبسيط، شو هذا؟ تبي تكتشف يا الانسان؟ ادفعوا التعب، لان التصوير معقد ومدروس. انشروا 8 تلسكوبات، مو جيمس ويب هذا جبار، خليه على جنب شوي. انشروا 8 تلسكوبات حول العالم علشان كلهم يتجبرون، ال8 كلهم يتجبرون ويطلعوا لنا بالصورة اللي طلعت في 2019. هذه كانت معلومتي عن الثقب الأسود. سلم عليك.
9.2 هي 9.2 اوف مواليدي يعني 9.2 رسميا 92 9.2 شكراً. يا عنيف. شكراً. اقوى شرح في عالم الثقب الاسود منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 3000 عام. شوف يا عبد الله، في احدى معلوماتك انت حكيت انه مجرتنا مجره درب التبانه فيها من 100 ل 300 مليار نجم، نعم. صح؟ نعم. ولكن ما لا تعلم يا عبد الله انه في 5 مليار كوكب صالح للحياه في مجره درب التبانه، فيهم درجه حراره معتدله مما قد يسمح بتواجد كائنات حيه غيرنا في هذا الكون الواسع. يعني مو بشرط ان ال5 مليار قريبه من الارض، كان بعيد ولها طقوس معينه ولا طبعا طبعا. في سنة 1977 وكالة ناسا الفضائية أطلقت مركبتين إلى الفضاء، فوياجر 1 وفوياجر 2، أطلقوهم بعيدا على أمل إنه يكتشفهم مين؟ الفضائيين. لا لكم بتفكرني عم بكذب، بحكي علم، فرضيات علمية، على أمل إنه يكتشفوهم الفضائيين، يعني يوصلوا إلى مكان الفضائيين يمسكوهم وياخذوهم، وحطوا على متنهم قرص ذهبي، هذا القرص عبارة عن نحاس ولكنه مطلي بالذهب لتعريف الحضارات الفضائية بكوكب الأرض. قرص ذهبي بس يعني من ذهب، يعني شو اللي فيه؟ شو اللي في بطنه؟ ما فهمت. مليان اشياء جباره عن كوكبنا. هذا القرص يا عبد الله في 116 صوره عن كوكبنا الارض، صور علميه رياضيه عن الحياه اللي على الكوكب، في مقطوعات موسيقيه لبيتهوفن وباخ ومش بس زين خلي يحطون تحدي المعلومات، خلي يستمتعون هناك مره واحده. حلقه الفضاء دزها بس مع القرص. مو ثقيله خلي يشوفوها. لو شافوها. انت عارف شو عملوا فيها الامريكان؟ يا الامريكان تجبروا، حطوا 55 صوت بشري كيف تلقى التحيه على كوكبنا الارض. هاي السلام عليكم بالزبط. مرحبا. بالضبط، بكل اللغات، يعني اللغه العربيه رسميه موجوده داخل في فوياجر 1 وفوياجر 2 عشان الفضائيين يسمعوها. احد الاصوات الموجوده للرئيس الامريكي السابق جيمي كارتر، وحطوا كمان اصوات طبيعيه مثل صوت الرعد، صوت خرير المياه، صوت الحيوانات، ولكن للاسف لليوم فوياجر 1 وفوياجر 2 ما لقيوهم الفضائيين، لليوم ما في اي استجابه. بس هم هناك موجودين رسميا، موجودين لحد الان، موجودين برا. بس لحين ما حد مسكهم، معناته لحين ما في دليل. على امل بالضبط، على امل الفضائيين يمسكوهم. البنتاغون يا عبد الله في سنه 2007 مول برنامج بقيمه 22 مليون دولار للبحث عن الاجسام الطائره المجهوله الهويه UFO التي قد تمثل تهديد لكوكب الارض، ولكن في عام 2012 تم الغاء المشروع بحجه انه هذه الفلوس ممكن نحطها في شيء اهم او مشروع اكثر اهميه. يعني لحظه محمد، لان احنا شفنا فيديوهات يعني من فتره وما ادري طبعا اذا هي صحيحه ولا لا، والله انه شافوا صحن طائره ولا فيديو صحن طائر يمر. انا طبعا مكذب المعلومات دي كلها. خلي عليك. اللي ساهم يا عبد الله انه الناس تصدق موضوع الفضائيين هم رؤساء امريكا انفسهم، يعني مثلا الرئيس ايزنهاور بيقول انه سنه 1954 انا شفتهم وعقدت معهم معاهده، رسميا اباط. رسميا اباط. جيمي كارتر نفسه في سنه 1977 بيقول انا شفتهم في جورجيا، ولايه جورجيا الامريكيه. الف. ورونالد ريغان قال شفتهم، وغيرهم ما لهم بيكذبوا على العالم والناس يا عمي. يحبون يلفتون الانظار اللي هم وياكلون الجو. الجبابره الفضائيين بيجوا عندهم بس حركه قديمه جدا معروفه. تخيل انه ايلون ماسك، يا عفوا لك كم مره حنذكر في حلقه اليوم، ايلون ماسك بتعرف شو بيحكي؟ وهو يصدق هذا الامر، بيقول انه اللي ساعد المصريين على بناء الاهرامات، هيعصب المصريين الان، المصريين راح تزعلوا رسميا من ايلون ماسك، بيقول انه اللي ساعدوا المصريين القدماء الفراعنه على بناء الاهرامات هم الفضائيين. ايلون ماسك يقول ويؤمن بذلك ويحاول ان يروج لهذه الفكره. بقول مستحيل، ويحسبها انه صعب جدا، مستحيل انه بني ادم الطبيعي الانسان العادي بيقدر يحمل هذه الحجار الضخمه ويصنع هذه الاهرامات. ولكن انا برايي انه ماسك رسميا جسمه صغر في هذيك اللحظه، رسميا جسمه صغر، لانه قطعا الفراعنه هم من بنوا الفراعنه هم من بنوا الاهرامات، ما في نقاش في ذلك. على فكره هي محاوله فكريه لتوصيل معلومه عند الغرب انه الشرق الاوسط ضعاف، احنا ضعاف، مستحيل نسوي كذا، مستحيل نعمل هذه الاعجوب اللي هي من اعاجيب العالم السبعه، يعني مستحيل، مش عارفين الفراعنه وجبروتهم، يعني في ناس مصدقين ايلون ماسك للاسف. انا برايي يا عبد الله انه ممكن يكون في فضائيين، ولكن قطعا حتى يومنا هذا ما صار بينه وبينهم اي اتصال. يعني انت عندك جزء صغير انك ممكن تامن بالشيء. ليش لا؟ بمعنى اخر لا هم اجونا ولا احنا رحنا لهم، واي حد بيقول لك انا شفت صحن طائر قول له كذاب، هات الدليل، قدم دليلك. طيب يا عبد الله شوف معي هذا الفيديو انت والمشاهدون الكرام. هاي المركبه يا عبد الله رصدتها البحريه الامريكيه، وقالت الناس انه هذا صحن طائر في الفضاء، ولكن ما في اي جهه رسميه اكدت هذه المعلومه. هذا الفيديو تم التقاطه بالرادار والاشعه تحت الحمراء. انت فكر انه الصور حقيقيه، ولكن هذا وهم وانطباع في مخك غير حقيقي، هذا ناتج عن انعكاس الاضاءه. وهي النتوءات اللي انت شايفها يا عبد الله مش جوانب صحن طائر، وانما هي اشعه ضوء صادره عن طياره في مكان ما. ليش؟ بسبب اللهب الخارج من مؤخرتها. ايش مالك؟ ايش ماكله هي؟ ما بعد ذاك المطعم ولا ماكله مشروب قبعه الماء؟
بس محمد ترى جد في فيديوهات تنتشر بين على قولتهم مش فوتوشوب ولا تعديل ولا يعني اشياء غريبه شي تتصور شيء مار. انا لا صح احكي لك عنها. ممكن يكون جرم سماوي مثل كوكب الزهره. على فكره تعرف ان كوكب الزهره كثير ناس بيفكروه سفينه فضائيه حد مثلا بناها مثلا، بشوفوا شيء سريع. او مثلا محطه الفضاء الدولي، بتذكر لما قلت لك انه ممكن تشوفها بتلسكوب في كذا بتعدي سريعه جدا، انت عارف سرعتها. او وهم بصري مثل السراب في الافق او الشفق القطبي. يعني كلها اشياء عاديه، بس الناس تعشق ما يسمى بالمؤامره. مؤامره كورونا، مؤامره ما ادري ايش، مؤامره وعلى فكره العالم الخارق ستيفن هوكينج بيقول انه التواصل مع الفضائيين مش اشي جميل ابدا. انه مجرب وين. تخيل مثلا يا عبد الله يكون في فضائيين ما بيعرفوا عنا ولكن عندهم قدرات خارقه. صح، يحرقك كذي مثلا. بالضبط. انت ما تعرف المخلوق ذاك شنو اصلا. بالضبط. واحنا نيجي نتواصل معهم، هاي السلام عليكم هاريو، حفله على القمر، حفله على القمر، ويجونا على سطح الارض. والله العظيم نستاهل. الانسان متطفل. ولا تكون نهايه عيد فضائي. كيف فضائي يجي يخضع علي؟ لا قسما بالله قسم بالله حطم الارقام القياسيه في الظهور في الحلقه. اول مره في حياتي اسمع لا مشكله عقب هو ينزل لنا فويس نوت، الحلقه طويله منك. بس سؤال يقول لي اللي حاب يشوف الفضائيين، بدك تشوف فضائيين؟ في لهم لا شوف الحيوانات. فكر فيها صح. حيوانات، مخلوقات ثانيه. مخلوق فضائي، هو مخلوق عايش فضاء مش انسان. يعني اذا ميت تشوف فضائيين، شوف الحيوانات اللي انت مسالمين واللي انت فاهم جوهم وفاهم خطرهم وعارف انه النمر ممكن يعضك فحطه في قفص. ليش تجيب واحد من كوكب ثاني مرعب يمكن يكون عنده 500 ايد؟ صراحه وجهه نظر حلوه والله. ابيكم تكتبون تحت في خانه التعليقات جده تكلم مش غشمره. تؤمنون ان في فضائيين برا ولا لا؟ في ناس للعلم من ربعي يؤمنون ان في فضائيين لسبب واحد، انه مستحيل كل هالكون ما شاء الله على الحجم هذا ما في الا الارض اللي تعتبر حبه رمل في صحراء هي اللي فيها الحياه. بس هذه وجهه نظر ربعي يعني. في النهايه كل واحد يبحر بفكره في هذا الموضوع، سواء فضائيين سواء الكواكب الثانيه. فكر واحسبها في مخك وشوف الشيء معقول. وقيم محمد عدنان في معلومه الفضائيين والصحون الطائره. قيمك. نعم بصراحه يعني انا اسف، بس يمكن لاني انا مش كثير محب لموضوع الفضائيين وكذي، بس ولا هو مبحث علمي خطير. انا اسف. لا يمكن لا انك تستثنيه. انا ليش اتاسف؟ 7.5. اليوم انا حبيت اسوي فيك ريفيرس، ابي اعكس الموضوع شوي محمد. كيف؟ معلومتي الاخيره ابي اتكلم عن اول رحله الى الفضاء. يا الهي الرحيم، من اخترع هذا الاختراع الجبار؟ يمكن تحس ان المعلومه بسيطه، بس لا. ليش لا؟ لان حلقه الفضاء لازم يذكر فيها المعلومه هذه. اول رحله الى الفضاء حسب معلوماتي الاتحاد السوفيتي تجبر قبل امريكا وطغى فوصل الفضاء، فانغاض الامريكان فطغوا عليهم بعد ذلك لوين وصلوا. سلامي عليك. خليني اقول لك عن السوفيت وعقب ما شاء الله، بما ان محمد ما شاء الله حافظ في الفضاء يمكن هو شوي يبهر لي اياها بعد صح. على موضوع امريكا يعني. بس اعطيني اول رحله تفصيليا، اعطيني اياها ما بعرف عنها، احكي لك شو صار. اول رجل طلع الفضاء اسمه يوري جاجارين. ركز، انا ما قلت اول شخص طلع القمر لان اول شخص طلع القمر هو نيل ارمسترونج. انا قاعد اتكلم عن اول شخص طلع الفضاء. طبعا عشان تكون عارف هاي جاجارين هذه كان طيار في سلاح الجو. اغلبهم هيك فكره. واضح ان الرجل ما شبع من الاجواء في طيارته الحربيه، فرسم انه يطلع برا الغلاف الجوي. سمعت انه حلف، وصلني خبر انه هو حلف، ورب الكعبه لا اخذ غلاف الجو اطلع للفضاء. هو حلف، انا سمعت انه حلف، وصلني خبر. وطلع الذيب وفاز طبعا، اول انسان في فاز رسميا، اول انسان. تسجل انه هو اول انسان. لحظه يا عبد الله، ليس هو اول رجل. انا نسيت اطول رحله في التاريخ، الإسراء والمعراج. الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه أطول وأبعد مسافة رحلة إنسان من الأرض إلى السماء السابعة. نعم. جاجارين تطوع في برنامج الفضاء الروسي في سنة 59 عشان يكون أول إنسان يدور حول الأرض. يعني هو ما كان ناوي يطلع برا لا بس يعني حوالين الأرض. ركز معي الحين بلغة الأرقام. انضم لبرنامج الفضاء 3000 متطوع، اختاروا منهم فقط 20 شخص. نخبة النخبة. خف والله ايش فيك انا صفوة الصفوة. شي محمد قلب. اي نخبة النخبة. نعم صفوة الصفوة. لا بصراحة مو بنخبة النخبة. بقول لك ايش الاسباب بتضحك صراحة. من بين ال 20 شخص اختاروا جاجارين هذه فاز. الاول فاز. اللي تسجل وانحفر اسمه في التاريخ منتخب فرنسا الدرع الإسلام. طوله ساعده. قديش طوله؟ انت يا في بالك انه طوله. طبعا بدي اعرف قديش طوله، انا بعشق اطول البشر. لا ابشرك انه مو بطوله. طوله ساعده. طول معين. متر ونص. اوكي و57 متر و57. اقصر من اقصر لاعب بعرفه في الحياه. بتكرس كم الشلهوب متر و60 بس.
لا روبرتو كارلوس. لا روبرتو كارلوس 168 سم، لورينزو انسيني 163، هذا لسه اقصر منه ب 6 سم. لان مركبه فوستوك 1 فستق؟ كان عدل مش بيستاشيو. فوستوك 1 كانت المركبه هذه فوستوك 1 صغيره لدرجه انه لا لحظه هذا اللي ناصب متر 57 لو سمحتوا. عشان هيك معناته جسمه طوله اوكي. طبعا في اسباب ثانيه غير موضوع الطول. الهدوء، الذكاء، الثقه والابتسامه. جبار كم حبيته. إيه. والله انا حسيت انه كيوت. شخل روسي شخل. ترى فعلا انت تدري بثقافه الروس عندهم انه اذا ضحكت بدون سبب قله ادب، وهذا واقع. انا رحت روسيا يعني هذا واقع، هذا مش من المعلومات المغلوطه لا. هذا انا التمسته هناك صراحه. اذا ابتسمت بدون سبب يعني هو ما يبتسم علشان ما يقلل من قدرك. وكان وايد يهم الاتحاد السوفيتي وقتها ان الشخص الاول اللي يروح الفضاء يكون شخص كيوت طيب دؤوب قريب الى القلب، قريب الى القلب صحيح. مبتسم دائما زي دائما. انا هيك، انا انسان ايجابي ورب الكعبه يا عبد الله، ما لي حوت معلومه عني انا، بس انا فعلا انسان دائما ايجابي، وفي احلك الظروف واصعبها دائما اصنع الابتسامه سواء على وجهي وعلى الناس اللي حوالي. صراحه انا اوافق. في سنه 61 انطلقت اول رحله على بعد 300 كيلومتر. طلعوا فوق 300 كيلومتر. 300 كيلومتر واستغرقت فقط ساعة و48 دقيقة. والله حلوة. يعني انت حضرك حلقتين تحدي المعلومات، الريال راح ورجع وانت مو بداري اصلا. مو بس انت اللي مو بداري. الامريكان كانوا نايمين يوم السوفييت طلعوا اول طلعة في سبات عميق. ليش الامريكان ما عرفوا؟ ايوه لا تلومهم، لان الاتحاد السوفيتي ما اعلن عن هذه الرحلة. شفت الامريكان شلون يطبلون قبل اي رحلة، طق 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 طق. هذه السوفيتي راح ورجع عقب اعلنوا. بعد ما رجع بسلام وامان وحقق مبتغاه. صح عليك. لأن لو وقع خطأ ومصيبة كانت فضيحة. صح ممكن هذه تكون احد الاسباب. كانت فضيحة ولا كانت على الخبر الرئيسي في الصحف الأمريكية. لما اذاعوا السوفييت الخبر في وسائل الاعلام الامريكان انذهلوا وقالوا شنو؟ جون كينيدي ولع غيظ بتذكر. واحد من مسؤولين وكالة ناسا بعد انتشار الخبر شنو قال؟ كلنا هنا نائمون. تصريح للتاريخ. تصريح جبار ولا صح؟ كلمة للتاريخ. اعترف خلاص اعترف. كلمة للتاريخ. احنا كلنا نايمين. انا كنت في الحمام ساعتها. وشوف الاعلام الامريكي شلون قوي، الصحف الامريكيه ايش كانت، شنو الاخبار كانت، شنو الهيدلاينز في ذيك الايام؟ شو؟ السوفييت يضعون ارجلهم في الفضاء والامريكان نائمون. زين اعطيك معلومه قويه. شفت قاقاي هاي اللي نحبها احنا المبتسم هذه؟ متر 57 سم. ايه شفتها المتر 57 ايه شفتها ذي؟ هاي كان مودي معاه مسدس الى الفضاء. ليش؟ صدق ليش؟ روسي يعني روسي مستر مودي مسدس مسدس كريم يعني اكيد. طبعا اخذوا بعين الاعتبار انه ممكن الرجل الطيب حبيب ايش فينا حبينا احنا؟ زين عن جد انه اذا رجع الارض ممكن يطيح في منطقه تكون خطره مثلا او منطقه نائيه مثلا، يمكن يكون فيها حيوانات مفترسه مثلا. وقتها ايش بيسوي مثلا؟ بيقولون والله لا يا جماعه انا اول شخص وصلت الفضاء لا احد ياكل. لا كابتن اذا كان اسد ولا دب ولا بده يدبر حاله المسدس جاهز. ايش بيفيد الانجاز اذا نزل عند دب روسي مو بماكل صار له 10 ايام؟ بيلعب. تتخيل هاي صوت الدب الروسي؟ لا مش هيك روسي. كيف تعرف صوته يعني انت؟ لا قطو روسيا هاي. بتذكر جبر. على فكره ترى انت انا ادري انك تعشق الامريكان في الامور هذه، لكن ترى روسيا جباره دائما في موضوع الفضاء وقبل الامريكان. إلها الاسبقيه نعم ربنا الله، ولكن بعد ذلك شو صار؟ تفجرت عندهم مكوكات فضائيه وماتوا فيها ناس، وهنا جاء دور امريكا لتتجبر هي الاخرى بدورها وتطغى وتتفوق. يعني الامريكان اللي ما تفجر عندهم شيء، تشالنجر راحت وما ادري وش. صح بس بعد ربع قرن من عدم الاخطاء يعني. والله احنا العرب انت ما تلاحظ احنا طبعنا غريب، شو احنا ما سوينا شيء بس قاعدين ننتقد. حتى اللي راح الفضاء ننتقد. بالضبط. احنا الامريكان صدق تشالنجر انفجرت ما يعرفون والله احنا نفس الشيء. احنا العرب اللي يطلعون تحدي المعلومات افضل برامج في اليوتيوب، يلا الاثنين يقولون معلومات عادي بدخل جوجل بقرا. لا يعلم تقدر. لا يعلم انه اصلا هذا البرنامج ما في له مثيل في كل لغات العالم الناطقه. يعني الروسيين لهم مثيل، الامريكان تحدي المعلومات ما له مثيل. سلم علي والله انك صدقت في هذا والله انك صدقت والله انك صدقت. على فكره ترى السوفييت هم اول من طلعوا قمر صناعي في الفضاء، عرفته؟ سبوتنيك 1. ايش دعوه؟ هاي مو طبيعي ذي ترى. حلقه فضاء المفروض نفس اللي قدمها ترى. واول رائده فضاء في العالم برضه روسيه معروفه. والله انا دريت انه بيكمل عشان كذي خليه هو. صحيح. سلام عليه سلام عليه. 7:30 يا عبد الله 7:30. جزاك الله خيرا، ولكن سلامك سلام 9 يعني. قبل فترة يا عبد الله كان في تجمع لمشاهير على السجادة الحمراء، فالكاميرات اصطادت حبيبة جيف بيزوس. طبعا تعرف جيف بيزوس انفصل عن زوجته زي ما حكينا في الموسم الأول. حلقة الفلوس؟ نعم.
اصطادتها وهي تنظر للممثل الشهير الامريكي ليوناردو دي كابريو، تنظر له بنظرات فيها من الحب شيئا ما، لانه العيون فضاحه. والله العظيم اني الخبر عيون فضاحه جدا. الخبر. وقت وسائل الاعلام العالميه كانت تقول يخرب، بما معناه يعني يخرب بيت شيطانك معك اغنى رجل على وجه الكره الارضيه، وتنظر الى الممثل الوسيم ليوناردو دي كابريو مولد 1974 طبعا. عيون زرقاء وشعر بالضبط. وهذا بيعني شيء، انه قد ما تكون الفلوس مغريه لكن القلب سبحان الله القلب العكس صحيح. لو كان معها ليوناردو وكان جيف بيزوس ممكن جدا. مع انه رونالدو بعد غني يعني. بعد هذا الموقف يا عبد الله، جيف بيزوس حز الموضوع في نفسه وحب يورجي حبيبته اللي كانت ماسكه ايده وبتطلع على ليوناردو انه بفلوسي ومصاريه بقدر اشتري كل الفنانين اللي بتطلع عليهم. قرر يعمل حاجه جباره في نهايه هذا العام 2022. سيخرج بمركبه فضائيه الى الفضاء وراح ياخذ معاه اشهر 25 فنان على سطح الكره الارضيه. وعلى فكره ليوناردو دي كابريو دعي، ليوناردو دي كابريو رفض. ايش؟ رفض؟ يخرب بيت جنونه، بده يعمل حفله على القمر، هذا مجنون، بده يقول لك بمصاريه بعمل اي شيء، بوصل رسائل لمنافسيني قبل اي احد اخر. وعلى فكره هو سباق، الفكره سباقه. شركه بلو اوريجون حاليا قاعده بتجهز مركبه خاصه لهذه الرحله راح يكون فيها يا عبد الله 25 فنان كلهم ناطقين بكل لغات الارض. حيكون اوكي، فنان امريكي، فنان عربي، فنان هندي، لينطقوا ويغنوا باللغات الانجليزيه والاسبانيه والصينيه والعربيه. حتسالني مين الفنان العربي حيكون فيها؟ عمرو دياب. شنو؟ خرب بيت شيطانك مقوى، اقسم بالله بحط. والله عمرو دياب صح. الهضبه رسميا صحيح. حيغني باللغه الانجليزيه المغني دريك، وحيغني باللغه الاسبانيه اليخاندرو سانز، وراح تغني بالفرنسي انديلا. طيب يا عبد الله احزم مين راح يقدم الحفل؟ حفل داخل مركبه على سطح القمر، حفله فنانين جباره. مين راح يقدم الحفل؟ شخصين، واحد وواحده. مين؟ بسرعه بتحبه المقدم، انت بتحبه كثير. مقدم مفروض اسمر وقصير. كيفن هارت رسميا. مين حيقدم معاه؟ إيلين الشقرة، بتعرفها؟ طبعا. هم الاثنين راح يقدموا الحفل. تخيل عبد الله حفله على سطح القمر في مركبه جباره بتجهزها شركه بلو اوريجون. ما يبون واحد ينظف القمر شيء؟ لا يا عبد الله مقامنا اكبر من هيك. بكنس القمر عادي. شو تتكنس فيه؟ كله تراب. الهدف الاساسي لهذه الرحله محاوله التواصل مع الفضائيين. لا ايش دخل لا يا محمد كذبت يعني. الان كذبت محمد. ايش دخل محاوله التواصل مع الفضائيين؟ جيف بيزوس يا عبد الله سيوصل الى الفضاء قبل انطلاق الرحله، حيطلع سماعات خارقه بعد توضع على القمر حتى لما تشتغل الموسيقى يستطيع ان يتواصل مع الفضائيين بحيث انهم يحضروا الى المكان. وهذا يعني من كثر الازعاج من كثر الصوت الرهيب اللي راح يجيب الفضائيين. هو هذه فكرته الاساسيه، عل وعسى ان استطيع التواصل معهم. انه يجون من الازعاج، انهم يجوا على الازعاج في نص الحفله فضائيين. يجوا على الحفله. نعم. اوكي. الاماكن كلها انا سمعت اللي بشغل الله محمد عبده. الفضائيين يحبون يسمعون صوته. سامع كيف؟ والعيون الفضائيين جايين فجاه. يعني والله راح يكون هجوم خارق والله. ومن اهداف جيف بيزوس الساميه في هذه الرحله هو ان يكون اول لقاء بين الفضائيين والانسان ان يكون لقاء ودي، تعارف من خلال حفله راقصه او حفله موسيقيه او ما الى ذلك، حتى لا تكون حروب. تتوقع ممكن بعد هذه الحفله مثلا يعزمهم على سطح الارض مثلا؟ مش عارف. كل شيء حولي جايين هالشكل. تخيل الفضائيين وهم جايين يعني. طبعا اتوقع عشان ما حد يكذب المعلومه، هو الرجال يتوقع ان الفضائيين ممكن يجون. حتى لو ما اجوا حتكون حفله جدا جميله وستضج الدنيا يعني بخبرها. ولو معك تلسكوب يا عبد الله اللي بيقدر يصيد القمر، رسميا راح تصيد المركبه وهي صافيه على القمر وتستمتع في الحفله زيه كانك موجود. ومع ذلك اذا بدكش تحط التلسكوب في حل اخر، راح يفتحوا بث لايف مباشر يتوقع ان يتابعه 1 مليار بني ادم. فاذا ما بدك تشوفهم بالتلسكوب افتح لايف وتابعهم. عودوني عليك احبه، عودوني. والفضائيين في النص عودوني انا. تهقب يفتلون الفضائيين، بيحبون اغانينا. ما بقول قد ينجح وقد لا ينجح، بس كل الاحوال الزلمه عامل فن على القمر. قيم يا عبد الله وين وصل طغيان الانسان وجبروته ومصاريه. 25 فنان. وين وصل طغيان الغيره برضه 7.8. سلم عليه. جميل. طيب والان راح نعرف مين رسميا فاز. رسميا جسم عبد الله ما يفوز. مبروك. ما في فضائيين، قلت لك يعني ما في فضائيين. بس شفت لما تشد حيلك يا عبد الله وتخلع عن الفضاء كيف راح تتجبر. انا بصراحه استانست واحب اشكر المخرج عز واحب اشكر محمد انهم اقنعوني بحلقه الفضائيين، واشكر ايضا المتابعين صراحه لانهم كتبوا لي نعم حلقه الفضاء. هذه الفضائيين عقدتني والله. حلقه الفضاء. ومش بس هيك عبد الله، بتعرف طبعا انه اي وثائقي حلو للفضاء بينزل تحت ايدي ببعث لك اياه بقول لك تابعه يا عبد الله.
هذه كانت حلقتنا وجبروتنا في عالم الفضاء. انا تعبت يا جماعه، وعبد الله عروق كانت تبين انه بيتكلم صراحة في المعلومات تعبت. من كثر ما هو متالق ومستمتع في الحلقه. استمتعنا جدا ونتمنى انتم تكونوا استمتعتوا، واتحدى اذا في اي محتوى عربي في يوم من الايام جمع لكم عالم الفضاء من كل اقطابه كما فعلنا في حلقه اليوم. لا تنسون ان محمد قال كذبه اليوم لازم تصيدونها وتكتبونها عندي في بوست الانستغرام. حتى تكسب مش $1000 ايفون 13 مقدما من الفهود للهواتف موجودين في الغرافه. اجمل مشاركاتكم يا جماعه في تويتر عبر وسم هاشتاج تحدي معلومات تنشر في نهايه الحلقه، ودائما بنتابعها وبنشوفها. ولا تنسون تدقون زر الاشتراك. كفايه حلقه الفضاء هذه صراحه بنفسها تستاهل زر الاشتراك ولايك، واكتبوا في الكومنتات اي معلومه احنا ما قلناها بيكم تتجبرون تحت. نبي ختمه ثقب اسود. كيف يعني؟ نراكم على خير. سلام. والعيون